البرنامج هذا ممنوع اللي أعمارهم أقل من 12 سنة. لا لا، أنا عيسى متاعك يا حما. فيق، عيسى هجم البلاد عنده تو يجي 6 سنين. تي من نهارة الحادثة ما ريتلوش خيالي حوم. زعما رجع؟ لا لا يا ولدي يهديك. باهي باهي وبرا رجع، اش عنده يعمل؟ وهذا من الكل أخي تبعينه يخدموا معاه، موصيهم عليا. حتى عمك الحاج دخل فيها هاللعبة. لا لا ما تجيش، الحكاية فيها إنها يطلعش يطلعش ضميري فاق من الموتة. لا لا ضميري دفنته يا حسرة، وحد ما يرجع من غادي. ايه مالا شنية الحكاية؟ مخي تحرق. كي فقت من سرحتي نسمع كان في مال مال. لا لا مازال يتنفس مازال صغير مسكين. توا ما يشفعلو كان فعلو. لحمي قام شوك شوك، مشيت نجري ما نعرفش علاش ما حبيت نشوفه. تي بشوية يا خويا، تي بشوية يا خويا سايس. خليه يتعدى بالك قريب، خليه يتعدى بالك قريب. وصلت وريته قدامي، ما بيناتنا شبرين. الدنيا لعبت بيا، ما عادش نجم ناقف على ساقيا، ما عاد نرى في حد قدامي، كان هو اللي ملوح بين ساقيا، يفرغ في اخر نفس في الوريه. هو، قلت هو اللي مطيش قدامي بين موت وحياه. هو اني، اي نعم اني اللي نطلع في الروح، اني اللي متت ولا اللي قاعد نموت، اني اللي يحبوني نشهد، اني اللي يحبوا يشهدولي، اني اللي باش نقابل ربي بعد شوية، اني اللي باش نخلي امي كبيدتها مشوية، اني اللي باش يعزجوها فيا. اني كيك مطبس عليه، تي مطبس عليا، ويمد يده ويشدني من رقبتي ويقربني لفمه، وبآخر نفس يقول لي عيسى مسلم عليك. ويرد الروح لخالقها. يا ربي يا ربي، شنو اللي نرى فيه؟ شنو اللي قاعد يصير؟ كي هو اني واني اني شكون اللي مات؟ اني ولا اني؟ وعليه هبلت وهبلت. هزيت عيني نلقى الناس تغزر لي باهتة. طلعت كنت نخمم بالصوت. طبس عليا واحد من الواقفين وقال لي ولدي قريبك هذا؟ قريبي؟ تي ما كمش تراو فيه عميتو، ما كمش تراو. تي هكا اني هكا. الناس بحذايا كثرت وشويشة، ونسمع كان في لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة. حاولت نلم روحي ونقوم، نقوم ونفهم الحكاية شنية. نقوم نموت ولا نقوم ولا يا ربي. غزرت للجثة الهامدة اللي قدامي آخر نظرة قبل ما نقوم. شكون هذا؟ وقتاش جا؟ مش كنت تاني لهنا؟ ما متش، أني حي أني حي أني حي أني حي. الناس بحذايا ولات تقحرلي وما هي فاهمة شيء. هكا توا يا راجل قدامك ميت وانت تضحك هكا. الله يرحمه الله يرحمه، الفايدة مشاني. الله يرحمه الله يرحمه الله يرحمه، الفايدة مشاني. وكملت ثنيتي، شوية نضحك شوية نحكي مع روحي كالمهبول، شوية نتذكر تصويرتي واني ميت، حتى لين وصلت للقهوة. ترميت بحملي وبرزن مخي على الكرسي رميان. قشعت راسي لتالي وغمضت عيني ونسمع في اللي قاعدين ورايا يحكيو عليا. ريتك حمل لطف، قالك محمود اللي غسله تفجع كي راه جثته كحلة في حمل تقول مشوية شويان. لطف يا لطف. بعد يقولوا قالك ما لقاولوش كفن يلمو، الكفن اللي يجيبوه يطلع يا قصير يا مقطع يا منقوع. ومن بعد يزيدوا تي ما بقى حد يصلي عليه في الجامع من الريحة حاشاكم. يا رب يلطف بينا وارحمنا. حليت عيني ودموعي تجري بلا قدرة ودرت لهم مفجوع. كبة يا معلم. لا لا سرقتها، ريتك بعيني. اخطاك يا ولدي الشرب عليك اليوم ماك شارب. مشيت لهم نجري. جاوبوني وقالوا لي اهلا بحمى، انت فينك يا راجل؟ قلت لهم انت مش كنتوا تحكيوا عليا؟ مش قلتوا لك فن وزنازه ويصليه وريحه؟ مش قلتوا هكا؟ شنو أحمى لاباس عليك؟ تي كنا نتعاركوا على طرح الكارتة، لاباس انت؟ شبي دموعك تجري وعروقاتك شرتل؟ يا حم يا حم يا حم. خليتهم هكاك وخرجت نجري تقول ملك الموت يجري ورايا، ولقيت روحي ندق على الديار والنادي ونصيح يا عيسى فينك، يا عيسى، يا عيسى فينك، يا عيسى سامحني، يا عيسى، يا عيسى.